بزاف اعلاميين وقنوات رياضية راهم يقولوا باللي محرز رفض المنتخب الوطني والمدرب بيتكوفيتش طرد محرز من المنتخب. واحد يقول باللي كاينه قبضه حديديه بين محرز والمدرب، وواحد يقول باللي عيط له ما حبش يهز عليه. نسقسيكم برك، est-ce que نتوما المدرب عيط لكم وحكى لكم واش صرا بينه وبين محرز، ولا راكم تهضروا من ريسانكم؟ عادي جدا كاي لاعب اخر، محرز تلقى دعوه من المنتخب الوطني ولبى النداء. بعد الدعوة محرز اصيب في النادي نتاعو، كاع على بالنا باللي الاهلي ما يديروا والو بلا محرز. و déjà المقابلة اللي فاتت اللي ما لعبهاش محرز، عاد ما يروحش عقلك بعيد وتخمم باللي خدمها مع النادي نتاعو، مستحيل. راه نادي محترف ومحتاجين للنقاط المباريات، ماناش في دوري واد كنيس دوري المنحرفين. وها نادي الاهلي يثبت بمنشور في الصفحة الرسمية في الفيسبوك باللي محرز مصاب وراه حاليا يعالج في النادي نتاعو، بصح بالك يشفى قبل تربص ويجي للمنتخب عادي جدا. دوخك اكثر malgré الجماهير على بالهم باللي عندنا اعلام فرشه ما كاش منهم، بصح مامنين ويسبوا في محرز في التعليقات. كيفاش تامنوا اعلام رياضي كانوا مامنين؟